أهلا بيكم في قناة فاميلي كيتشن. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة بطاطس بيوريه باللحمة المفرومة، هتعجبكم جدا، بتبقى حلوة جدا في العزومات. هنحتاج 1.5 كيلو بطاطس ننضفها كويس جدا وهنسيبها تتسلق، نحط عليها معلقتين ملح ونسيبها تغلي. نعرف انها استوت لما بنجيب شوكة ونحطها جواها كده ونلاقيها خلاص بقت طرية. عبال ما تتسلق هنعمل العصاج، بصلاية صغيرة نفرمها كويس جدا وهنحطها في طاسة سخنة. انا ما بحطش زيت، بس انتي لو طاستك مش تيفال حطي عادي عشان ما تلزقش. هحط نص كيلو لحمه وهفضل اقلب فيها لحد لما كلها تبدا تاخد لون، وتبدا كده لونها يتغير ويبقى بني فاتح. هحط بقى البهارات، معلقه ملح ونص معلقه فلفل وربع معلقه جنزبيل، هقلبهم كويس جدا جدا لحد لما تاخد لون بني حلو. انا بحب اوصل العصاج بتاع الصواني دايما للون بني غامق كده شويه، بتدي طعم خطير في الصواني. جربوه ومش هتندموا، هيعجبكم جدا جدا جدا. هوريهولكم دلوقتي بيبقى لونه عامل ازاي. دلوقتي هغطي عليها وهسيبها على نار هاديه، وكل شويه هقلبها علشان خاطر ما تنشفش خالص وما تلزقش في الطاسه، وهفضل استمر كده في التقليب لحد ما تاخد اللون اللي انا عاوزاه. هو ده اللون البني اللي بقول لكم عليه، خلوه العصاج ياخد اللون ده وهيعجبكم جدا. البطاطس استوت، هنقشرها بعد ما بردت طبعا، هنقشرها كلها وبعد كده هنبدأ نزود عليها الحاجة بتاعتها. هزود على البطاطس 3 مكعبات زبدة متوسطين الحجم كده، وبضاية واحدة، معلقة ملح، ربع معلقة فلفل اسود، ونص معلقة زعتر. اي بطاطس بعملها بحط عليها زعتر بيبقى حلو جدا. وههرسها كده بالشوكة، وبعدين ههرسها بالهراسة البطاطس. انا مش عايزاها تبقى ناعمة قوي زي البطاطس البيوري، عايزة يبقى فيها يعني ايه، حتت صغيرة كده بتديها طعم احلى. وهحط عليها معلقتين لبن متوسطين لحد ما توصل للقوام ده، ان هي تبقى ماسكة نفسها كده وقوامها زي ايه، كريمي كده بس يتفرد معايا. وهبدأ افردها في الصينية، هقسمها نصين وهفردها في الصينية بتاعتي. هحط اول نص وهفرده كويس، ما تحطهاش كلها على بعضيها، هقسمها القطع الاول علشان تتفرد معايا بسهولة. نفرد برضو اللحمة بتاعتنا، نوزعها بقى بالتساوي على كل الصينية بتاعتنا، ونزود بقى النص التاني من البطاطس. ناخد بالنا بقى كويس جدا في النص التاني ده، علشان لو حطينا البطاطس مرة واحدة هتلزق في اللحمة وهتعمل معانا منظر وحش جدا. نبدأ نفردها على مهلنا وبالراحة كده علشان مفيش أي لحمة تخش معانا في الشكل النهائي. كده خلاص الصينية بتاعتنا تمام. أنا بحب أحط مكعب زبدة فوق الوش بالمنظر ده، ودخلها الفرن على 160 تقعد ربع ساعة كده بالظبط، وبديها وش شوي. بيطلع طعمها في الآخر بجد بجد تحفة، بتطلع في العزومات خطيرة. بالهنا والشفا، جربوها وهتعجبكم جدا. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس.